السلام عليكم. في هذه الحصة إن شاء الله غنبداو بدرس جديد سميتو درس التوالي اللوغاريتمية. غنبداو على بركة الله بواحد التعريف وخاصيته. التعريف: الدالة اللوغاريتمية الدالة اللوغاريتم هي الدالة الأصلية للدالة واحد على إكس على المجال ولا في المجال على المجال صفر مفتوح بليس لانفيني، والتي تنعدم في واحد والتي تنعدم في واحد شرطي، ويرمز لها بالرمز الان. هذا هو التعريف. الدالة لوغاريتم هي الدالة الأصلية للدالة واحد على إكس على المجال صفر مفتوح بليس لانفيني والتي تنعدم في واحد، ويرمز لها بإلان ونكتب إلان إكس. دابا غندوزو لبعض الخاصيات الدول اللوغاريتمية. غنمسح التعريف ندوزو لبعض الخاصيات ديال الدول اللوغاريتمية. هاد الخاصيات اش كيقول؟ خاصكم هاد الخاصيات تكونوا حافظينهم. كيقولوا لكل إكس من المجال مفتوح صفر بليس لانفيني تابع، و عاوتاني لكل إكغيك ينتمي تا هو المجال مفتوح صفر بليس لانفيني عندك إلان إكس إكغيك تساوي إلان إكس زائد إلان إكغيك. تابعين في الخاصية الأولى. الخاصية الثانية اش كتقول؟ إلان إكس على إكغيك تساوي إلان إكس ناقص إلان إكغيك. تابعين في الخاصية الثانية. الخاصية الثالثة اش كتقول؟ إلان إكس أس إن، بحيث إن كيكون عدد صحيح طبيعي كيتساوي إن إلان إكس. عقلوا هاد الخاصية هادي إلان إكس أس إن هي إن إلان إكس. متفقين؟ دابا غنوريكم بعض الخاصيات كيستعملوا في المعادلات. ها هما الخاصيات اللي كيتستعملوا في المعادلات: إلان إكس كتساوي إلان إكغيك يكافئ أن إكس تساوي إكغيك، و إلان إكس أصغر من إلان إكغيك يكافئ أن إكس أصغر من إكغيك. متفقين؟ وكاين عندك عاوتاني قاعدة أخرى اش كتقول؟ إلان واحد على إكس هي إلان ناقص إلان إكس. إلان واحد هي زيرو، إلان هي واحد. هادو خاصيات تكونوا حافظينهم. متفقين؟ دابا هاد الخاصيات هادو خص تكونوا حافظينهم. دابا إلا كان سمحوا لي إلا كان إكس صغر من إكغيك صغر من صفر إكغيك صغر من صفر، إلان إكس إكغيك راه كيساوي إلان تاع القيمة المطلقة تاع إكس زائد إلان القيمة المطلقة تاع إكغيك باش تحيد لك الناقص. متفقين لحد ما فات؟ و إلان إكس على إكغيك راه كيساوي إلان القيمة المطلقة تاع إكس زائد إلان القيمة المطلقة تاع إكغيك. لحقاش الناقص على الناقص شحال كتعطيك؟ بحال كانت إلان تاع ناقص جوج على ناقص واحد هي إلان جوج على واحد. متفقين؟ هادشي كتدخل القيمة مطلقة بحال عطينا إلان ناقص جوج على ناقص واحد هي إلان جوج. إلان جوج على ناقص واحد ناقص كتختزل مع الناقص كتبقى إلان. نديرو مثلا إلان ناقص جوج على ناقص ثلاثة مثلا. هادي ماشي هي إلان جوج على ثلاثة؟ هي ولا لا؟ هي. لو واش كانوا عاطينك هادي سالب وهادي سالب اش كتعطيك؟ هي إلان تاع القيمة المطلقة تاع ناقص جوج زائد ناقص، سمحولي، ناقص إلان تاع القيمة المطلقة تاع ناقص ثلاثة. هاهي ناقص ماشي زائد، سمحولي ناقص
القيمة المطلقة دائما موجبة. متفقين؟ عقلوا ما بداخل الان خاص يكون موجب قطعا، يعني ما بداخل الان الى اكس، يعني هاد الاكس هذا خاص يكون اكبر قطعا من الصفر، ما خصوش يكون كيساوي صفر، وما خصوش يكون سالب، خاص يكون اكبر قطعا من الصفر. متفقين؟ دابا غندوزو لبعض الخاصيات اللي كنطبقوا فيها التعريف، اللي كنطبقوا فيها الخاصيات هذه، بعض الامثله. الخاصيات هادو غتكونوا كاتبينهم في اختصار طوز، المهم نصحوك باش ندوز خدم امثله تطبيقيه. دابا سانتولي، دابا قالك بسط التعابير التاليه، عطاك التعبير الاول، غنخدمو بالتعبير قالك بسط التعابير التاليه. هو التعبير الاول ان 8 زائد ln racine au cube de 2 ناقص ln 16. هذا هو التعبير الاول بسطو. كي غدير له هاد ln تتولي شحال؟ هي ln جوج أس 3. ln جوج أس 3 زائد ln اش؟ هادي جبر رسمة 3 ماشي هي جوج أس 1 على 3. وقريتها في الدورة الأولى، قريتوها. ناقص ln هادي شحال؟ هادي 16 ماشي جوج أس 4. هادي شحال هادي؟ اش قلنا؟ ln أ أس n ماشي هي n ln أ. مقلناش القاعدة. أوضل شحال؟ هي 3 ln جوج زائد 1 على 3 ln جوج، بحيث n يقدر يكون عدد صحيح طبيعي ولا عدد نسبي ولا عدد حقيقي. ناخذ n كيكون عدد حقيقي، أس كيكون ولا يقدر يكون n ولا يقدر يكون كينتمي لكيو، إما كيو ولا n ولا زد، يعني يقدر يكون أس سالب. متفقين لحد الفهم؟ متفقين. دابا تسالتو ليا ناقص 4 ln جوج. دابا شادي غتوحد المقام، مقام 1 و 3، 3 في 3 9 ln جوج زائد ln جوج ناقص 4 في 3 شحال؟ 12 ln جوج. دابا غتكتب 9 زائد ln جوج، 9 ln جوج زائد ln جوج هي 10 ln جوج. 10 ln جوج ناقص 12 ln جوج هي ناقص جوج على 9 ln جوج. لحقاش 10 ناقص 12 هي ناقص جوج، لا على 3 سمحوا لي عفوا على 3 على 3. نتمنى لحد ما تكونوا فهمتوني دابا فين. دابا ندوز للمثال الثاني. المثال الثاني اش كيقول لنا؟ كيقول لنا ln racine de 3 plus ln de 6 moins ln de 9. شحال كتساوي هادي؟ هادي شتولي هادي؟ هي ln 3 أس 1 على جوج. هادي شحال هي؟ ln 3 جوج ناقص ln 3 هادي 3 أو كاري. متفقين لحد دابا؟ هادي شتولي؟ هي 1 على جوج ln تاع 3. هاد 3 ln تساوي كاين غير رده ln 3 في 3 بحال هادي بحال هادي. بحال متفقين. دابا إلا طبقت هادي غطبق قاعدة ln أ في بي هي ln أ زائد ln بي. إلا طبقت هادي غطبق قاعدة ديال ln أ أس n هي n ln أ. تفكروا معايا هادي شحال هادي؟ هي ln تاع 3 زائد ln جوج. طبقنا على القاعدة ناقص جوج ln 3. دابا اش غدير؟ تجمع هادوك اللي عندهم ln 3 بوحدهم وهادوك اللي عندهم ln جوج بوحدهم. في كاين ln 3 1 على جوج ln تاع 3 زائد ln 3 ناقص جوج ln 3 زائد ln جوج. دابا يجي واحد المقام واحد هو جوج. غتبقى ln 3
زائد جوج إلين تلاتة ناقص جوج ربعة إلين تلاتة طبيعة الحال زائد إلين جوج. دابا غتجمع إلين تلاتة زائد جوج إلين تلاتة هي تلاتة إلين تلاتة، تلاتة إلين تلاتة ناقص ربعة إلين تلاتة هي ناقص واحد على جوج إلين تلاتة زائد إلين جوج. حقاش شوف إلين تلاتة زائد جوج إلين تلاتة هي تلاتة إلين تلاتة ناقص ربعة هي ناقص إلين تلاتة على جوج ولا دير ناقص واحد على جوج إلين تلاتة. تما حدا تكونوا فهمتوا لي فيها. دابا ندوز للعملية أخرى. عطيتك إلين سمحوا لي نقول لكم واحد الملحوظة مهمة. غنقولها لكم دابا واحد الملحوظة جد مهمة. عندكم ديروا لي بحال دابا بحال اللي كيديروا بحال شي وحدين تصاوبتوا كيكون عندهم إلين أ أس إر كيديرو كيساوي إر إلين أ وملي كيكون إلين أ الكل أس إن مكديروش إن إلين أ لحقاش إن راه في أس إلين ماشي في أس أ. هاد القاعدة خاطئة. هادي راهي إلين أس إن تاع أ. راه كاين فرق عطاك مثال كاين فرق بين إلين إكس أو كاري اللي هي إلين إكس اللي هي جوج إلين إكس وكاين إلين إكس أو كاري اللي هي إلين إكس الكل أو كاري اللي هي إلين إكس إلين إكس. أنا نشرح لكم الفرق. شوفوا معايا مزيان. هاد الأس فين مفهوم؟ هاد الأس تاع الأس إكس هاد جوج غتنزلو لتحت. هاد جوج فين مفهوم؟ هاد الإلين اللي هي إلين إكس الكل أو كاري هي إلين إكس إلين إكس. عقلوا على هاد لحقاش كاين شي وحدين اللي كيخطئو فيهم. عقلوا على هاد الأخطاء عقلوا على هاد تشاطي. دابا نكمل. عطاك إلين أو كاري تاع جوج ناقص جذر تلاتة ناقص إلين أو كاري جوج زائد جذر تلاتة. ها خدمو لي المثال. هنا ميمكنش نطبقو إلين لحقاش عندك القاعدة عندك أو كاري. ميمكنش نطبقو إلين أ ناقص إلين بي لحقاش عندكم هنا أو كاري. فكروا معايا شنوهي؟ مكتمثلش لك المتطابقة من الدرجة الثالثة ولا لا؟ كتمثل لك المتطابقة هادي. ألوغ اش غدير؟ إلين جوج ناقص جذر تلاتة ناقص إلين جوج زائد جذر تلاتة. أنا نشرح لكم. أنا نكتب لكم المتطابقة هادي ما كتمثل لك أ أو كاري ناقص بي أو كاري هي أ ناقص بي عامل أ زائد بي هي طبقو أ فين أ هي بي راه هي اللي كامل ماشي تولي غتولي إلين جوج ناقص جذر تلاتة ناقص إلين جوج زائد جذر تلاتة أقواس قوس إلين جوج ناقص جذر تلاتة إذا كتحدب والو أ ناقص بي هاي أ ناقص بي عامل أ زائد بي هادي زائد إلين جوج زائد جذر تلاتة هاي مادام تحدب والو ها أ ناقص بي أ زائد بي مادام تحدب والو مادام تحدب والو هادي رديتها على شكل متطابقات. هادي كاين إلين أ ناقص بي كاين عندكم في القاعدة ولا لا؟ كاينة في القاعدة إلين أ ناقص بي شحال؟ هي إلين أ بي يعني إلين جوج ناقص جذر تلاتة على جوج زائد جذر تلاتة. متفقين؟ هادي كاينة في القاعدة ولا لا؟ فاش؟ هادي كاينة في القاعدة هي إلين أ زائد إلين بي هي إلين أ في بي يعني إلين جوج ناقص جذر تلاتة جوج زائد جذر تلاتة. دابا كطبقت لكم القواعد اللي كنت تقول إلين أ بي هي إلين أ زائد إلين بي هاي إلين أ بي هي إلين أ زائد إلين بي نسيت قوس لي واحد. دابا أنا فين بغيت حيد من المناطق فاش نضرب كلشي كيربح نضرب في المرافق اش غتعطيني إلين جوج ناقص جذر تلاتة جوج ناقص جذر تلاتة هادي نضربها في جوج ناقص جذر تلاتة هي جوج زائد جذر تلاتة جوج ناقص جذر تلاتة ما درتش حدا والو فقط ضربتها في المرافق تعادل
فاش إلين تاعك عندك أ بي، هذه متطابقة هنا هي جوج أو كاري ناقص جذر ثلاثة أو كاري. تبداو لحد دابا تكونوا فهمتوني لحد دابا فهادشي متفقين. بهادي ضربت في الورق طلعت لكم هذه متطابقة هنا هاي متفقين. نكملو دابا شاطر. هادي شفتو هادي راه كتساوي كملوا شاطر طبيعة الحال إلين كتساوي إلين. شوفوا معايا مزيان هادي هي جوج ناقص جذر ثلاثة الكل أو كاري. الثاني شناهي؟ ماشي متطابقة هامة الدرجة الثالثة هي جوج أو كاري ناقص جذر ثلاثة أو كاري. فاش إلين جوج أو كاري شحال؟ 4 ناقص جذر ثلاثة أو كاري، هادي أو كاري ناقص جذر ثلاثة أو كاري، جذر ثلاثة أو كاري هي ثلاثة. صافي هادي شحال هادي؟ هي إلين جوج ناقص جذر ثلاثة أو كاري على 4 ناقص 3. ما درت لحد دابا والو، فقط شديت هادي حسبتها في هادي إلين واحد. شافتي هادي شحال تقريبا؟ هي إلين 4 ناقص 3 هي واحد. هادي شحال؟ جوج غتبقى جوج ناقص جذر ثلاثة أو كاري بطبيعة الحال. هادي فاش زيرو شحال غادي تعطينا؟ غتعطينا زيرو النتيجة لحقاش إلين واحد هي زيرو. متفقين لحد دابا في هادي ولا لا؟ متفقين. شي واحد تكونوا فهمتوني فيه. ما درت لحد دابا والو، فقط طبقت القواعد كيف كتشوف. متفقين. دابا غندوزو لعملية أخرى عاوتاني نكملو. ندوزو لعملية أخرى عاوتاني مسح الصبور وندوز لعملية أخرى. هاد العملية غندوز ليها هي إلين. هاهي إلين racine E moins 3 ln E au carré plus ln de E plus ln واحد على E. هادي شحال هاد الراسين اللي بغيت تردها؟ واش عمرك شي لن كيكون موصل للراسين؟ عمرك شي لن راسين اكس؟ هاد الراسين هذا غتعاود توصل اي اس يعني لن او اس واحد على جوج ناقص هادي شحال هادي؟ تهبط لتحت 3 في جوج ln او. طبقنا قاعدة تاع ln ا اس ار هي ار ln ا هاي زائد. تبقوا معايا مزيان هادي شحال هادي؟ ln جوج او هي ln جوج زائد ln او. بحال كي قلت ln جوج او هي ln جوج في او يعني هي ln ا في بي هي ln ا زائد ln بي يعني ln جوج زائد ln او. ln واحد على ا هي ناقص ln ا يعني ناقص ln او. هذه ناقص ln او. هذه شحال هذه؟ هي واحد على جوج ln او ناقص 3 في جوج 6 ln او زائد ln جوج زائد ln او ناقص ln او. ln او هي واحد. قاعدة ln او هي واحد. هذه شحال هي واحد على جوج. وهذه ناقص 6 في واحد هي 6 ناقص 6 زائد ln جوج غتبقى ln جوج. ln او واحد ناقص واحد غتبقى واحد على جوج ناقص 6 زائد ln او ln جوج. دابا واحد المقامات، المقام واحد هو جوج و 6 بجوج شحال؟ 12. واحد ناقص 12 هي ناقص 11 زائد ln جوج. هانتوما بسطتو التابع. تقدر كاع إلا بغيت واحد المقامات توحدهم، بغيت تخليها بحال خليها بحال. متفقين لحد الفيل؟ متفقين.
دابا ندوز لواحد التعبير اخير فيه. التعبير الاخير هو جوج. بقاو واحد التعابير، انا ندوز ندير جوج الين جذر ثلاثة على جذر جوج ناقص الين او على جوج زائد الين غاسين او كيب ديال او. فكروا معايا في هاد هادي اش غتولي؟ هي جوج الين. عندك جذر لجذر تقدر تطولو، كاين اللي غيطولو، كاين اللي غيدير جذر ثلاثة على جوج، كاين اللي غيدير جذر كبير تاع ثلاثة على جوج، كاين اللي مغيطولش، كاين اللي غيولي هي الين تاع جذر ثلاثة ناقص الين تاع جذر او جذر جوج، كاين اللي غيدير الين على بي. إلا طول جذر بحال إلا طولتي جذر غترفع أس اثنان، ما درنا والو. كاين اللي غيدير بحال هكا كتب بحال دابا اللي كاين اللي غيدير الين جذر كبير ثلاثة على اثنان اش تولي هي الين ثلاثة على جوج أس واحد على جوج. كاين اللي غيدير هاد، كاين اللي غيفكك بحال هكا، ولكن اللي غيحل أقواس. تا بقيت لحد دابا في هادي، كاين اللي غيدير هادي، كاين اللي غيدير هادي بحال ناقص هاد الين او على جوج هي الين او ناقص الين جوج، هادي زائد ست قوس لحقاش هادوك بقات عندك هنا ناقص زائد الين او أس واحد على ثلاثة تاقي هادي جوج. هادي جذر ثلاثة هي الين ثلاثة أس واحد على جوج ناقص الين جوج أس واحد على جوج. ناقص بشحال القوس الين او هي واحد ناقص الين جوج زائد هادي شحال واحد على ثلاثة الين او. كلشي كيرفع هادي نزلت هاد الأس بقات قاعدة الين ا أس ار هي ار الين ا. عقلوا عليها نزيد حق هاد القوس تاعها غتبقى جوج عامل واحد على جوج الين ثلاثة ناقص واحد على جوج الين جوج ناقص نشرب الناقص واحد زائد الين جوج زائد واحد على ثلاثة لحقاش الين او هي واحد. متفقين معايا لحد دابا فين؟ متفقين. دابا اش غتولي؟ دابا تشرب جوج غتولي الين تاع ثلاثة ناقص الين تاع جوج لحقاش جوج غتختلف مع جوج ناقص ناقص واحد زائد الين جوج زائد واحد على ثلاثة. الين جوج غتشطب مع الين جوج غتبقى الين ثلاثة ناقص واحد زائد واحد على ثلاثة. شحال هادي؟ الين ثلاثة ناقص خرجت واحد المقام من ثلاثة ناقص ثلاثة زائد واحد هي جوج. هاي هادشي اللي غتبقى. متفقين لحد دابا فين؟ متفقين. دابا ندوزو للعملية الأخيرة اللي بقات ليكم. نتمنى واحد دابا تكونوا فهمتوني في هادشي هذا. متفقين. دابا ندوزو للعملية الأخيرة اللي بقات ليكم. العملية الأخيرة هي اش تقول؟ هي الين جذر او زائد واحد الين جذر اثنان زائد واحد الكل أس 2009 زائد الين جذر اثنان ناقص واحد أس 2009 أس 2009 أس 2009. هاد 2009 غتنزل لتحت شي تولي 2009 الين راسين ديال واحد زائد 2009 الين راسين تاع جوج ناقص واحد. اش كاين لك تعمل دابا 2009 2009 عامل الين راسين تاع جوج زائد واحد زائد الين راسين تاع جوج ناقص واحد. عندك الين ا زائد الين بي هي الين ا بي يعني غتولي 2009 الين راسين ديال جوج زائد واحد راسين ديال جوج ناقص واحد.
هذه متطابقة هامة، هي 2009 إلين هذه شحال؟ هي راسين تاع جوج أو كاري ناقص واحد أو كاري، اللي هي 2009 إلين جوج ناقص واحد اللي هي واحد، اللي هي تلقى زيرو في الآخر، لقاش إلين واحد زيرو، أو كاري يمشي مع جدرها تلقى إلين جوج ناقص واحد اللي هي واحد. تمنيو حدو باش تكونو فهمتوني في هاد التشابه. إن شاء الله في الحصة المقبلة غندرسو مجموعة التعريف والمعادلات والمتراجحات والندمات إن شاء الله في الحصة المقبلة. هكذا غادي انتهينا من هاد الفقرة هادي ديال التبسيط التعابير. في الحصة المقبلة إن شاء الله غندوز للفقرة ديال مجموعة التعريف والمعادلات والندمات والمتراجحات إن شاء الله في الحصة المقبلة، وغندوزو للنهاية تاعهم، وفي نفس الوقت غنخدمو التمارين ديال الدواء الأصلي اللي قلت لكم نفس الوقت، وإن شاء الله غنقول لكم ملخص ديال الدواء اللوغاريتمية في الديسكريبسيون والتمارين اللي غنخدمو إن شاء الله.